اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين. ازيكم يا رب كلكم تكونوا بخير. ديزاين التورته النهارده مختلف زي ما انتم شايفين كده. هنسمي الله ونبدا الفيديو بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. انا هنا يا بنات خبزه 300 جرام من دقيق الاسبونج. ال 300 جرام في حله مقاس 18. تمام. ال 300 جرام انا حاطه عليهم هنا 3 بيضات وربع كوبايه من الميه ومعلقه محسن جل وشويه فانيليا سايله. تمام. دخلتهم الفرن، قعدت في الفرن نص ساعه. حلو. دلوقتي يا بنات انا كنت بقى بقطع كده الاسبونج بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هيعمل معايا 3 ديسكات حلوين قوي، وهقول لكم دلوقتي تفاصيل التورتيه معانا. طبعا لسه اول مره بيشوفني ما ينساش اللايك والاشتراك في القناه عشان يوصلوا كل جديد. طبعا يا بنات انا كده قشرت كده الوش خالص. في ناس ما بتقشرش وش الكيك اللي هو الشوكولاته، بيقولوا ان هو مفهوش زفاره. طبعا انا بقشر كله فانيليا او شوكولاته، بحس ان هي برضو فيها زفاره. للزفاره بتاعه الكيك تعملي ايه؟ هتحطي معلقه خل مع خليط دقيق الاسبونج. يعني ال 300 جرام دقيق اسبونج بتحطي عليهم معلقه محسن جل وربع كوبايه من الميه، وتحطي كمان عليهم الفانيليا، وتحطي كمان معلقه من المعلقه من الخل الابيض، خل المطبخ العادي، وده بيمنع الزفاره خالص. طبعا انا حطيت كيس بلاستيك كده في الحله زي ما بنعمل كل مره، وحطيت كمان بعد كده حطيت طبقات الكيك بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا الحشو هنا النهارده كان عباره عن كريسبي صغير ومكسرات وصوص نوتيلا. تمام. وكمان قطعت كده شويه من الشوكولاته هوريكم دلوقتي. زي ما انتوا شايفين كده انا بعمل كده الكيك بالشكل اللي انتوا شايفينه كده، الشانتيه بالشكل ده كده. الشانتيه ده يا بنات شانتيه شوكولاته. انا حاطه هنا الشانتيه حطيت عليه معلقه من الكاكاو البودر، وبعد كده زودته بنوتيلا، وحطيت عليه شويه كمان من صوص الشوكولاته عشان اعزز الطعم بالشكل اللي انتوا شايفينه. دي شوكولاته مندولين، انا بقطعها وبحطها كده بين الطبقات، هي اللي كانت متوفره في المحل، فبقطعها بالشكل ده قطع صغيره وبحطها كده في قلب الطبقات. بتدي طعم حلو. اي نوع شوكولاته العميل بيحبه وانت بتقترحي عليه هو بتقطعيها وبتحطها بالشكل ده. التورتايه كانت لبنوته، مامتها كانت طالبه، انا افتكرت ان هي بنوته صغيره، رجعت قالت لي لا ده هي بنوته كبيره وبتحب الاهلاويه ولها طلب وحيد بس اكتب لها على التورتايه نور الاهلاويه، فكتبت لها كده. دلوقتي طبعا انا بحط صوص النوتيلا بالشكل ده كده، وادي الطبقه الثالثه. ودلوقتي انا هعمل ايه؟ دلوقتي انا سقيت سيرب كده وهحط دي في في التلاجة. طبعا يا بنات السيرب بتاعنا كوبايه من السكر قصادهم كوبايتين من الميه. هنا الشانتيه بتاعنا اهو، وضربت شانتيه ابيض عشان هي التجليس هيكون ابيض، وهي طبعا بعد ما ارتاحت نص ساعه في الفريزر طلعتها بالشكل ده. ودلوقتي هبتدي ان انا اشتغل فيها، بقلبها بالشكل ده كده على البورده، وبتطلع معاكي الطبقات معاكي مظبوطه وزي الفل زي ما انتم شايفين كده. هقول لكم دلوقتي يا بنات احنا بقى هنجلس التورتيه بتاعتنا. اول حاجه بسقي كده بشويه من السيرب، وبعد كده هبتدي ان انا اجلس التورتايه زي ما انتوا هتشوفوا كده. التورتيه طبعا معموله بالشانتيه الابيض الفانيليا زي ما انتوا شايفين. تمام. وطبعا هي كانت هنا لازم ان انا احط طبقه كريمه محترمه علشان عشان التورتايه او الكيك نفسه شوكولاته فما يبانش معايا. هبتدي كده اجلس بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. تمام. وايدك مع البورد بالراحه كده هتبص تلاقي التجليس بتاعك يطلع حلو قوي زي الفل زي ما انتوا شايفين كده. طبعا هنا الشانتيه انا كنت ضربته يا بنات، وبعد ما ضربته دخلته التلاجة، فهتلاقوا هنا ان التجليس بتاعي مش كويس او الكريمه بتاعتي مش كويسه. فارجع هنا افضي الكريمه واردها تاني للعجان، وهشيل كل الشانتيه اللي انا حطيته. وبعد كده هتشوفوا دلوقتي هشيله، وهبتدي ان انا اضربه بالعجان تاني زي ما انتوا شفتوا كده. شوفوا انا شلت كل كريميه الشانتيه وضربتها كويس في العجان تاني عشان انا عايزه ملمس الكريمه الناعم. انا كنت طبعا نسيت واشتغلت بيها وهي خارجه من التلاجة، وطبعا ده غلط، بس حبيت ان اوريكم النقطه دي. هتبصوا تلاقوا الكريمه الاولانيه كان فيها زي هوا، هنا الكريمه بتاعتي ناعمه ازاي والتجليسه بتاعتها طالعه زي الفل حلوه ازاي. انما في الاول كانت التجليسه بتاعتها تحسوها ان هي فيها هوا كده ومفضيه شويه. بشيل كده بقيه الزيادات بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، وهشتغل بقى بالسكلابر عشان افنش التورتيه بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده. فببتدي ان انا اجلس بيها زي ما انتوا شايفين كده يا بنات. شايفين ما شاء الله اللهم بارك التجليسه بتطلع حلوه زي ما دام الشانتيه بتاعي حلو ومضروب كويس. هتبص تلاقي التجليسه بتاعتك طالعه زي الفل وجميله قوي. تمام. بشيل هنا زي ما انتوا شايفين اي زيادات فوق. تمام. عشان اعمل الزاويه بتاعه التورتايه تبقى كويسه ومظبوطه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده.
تمام. لسه طبعا هرجع هغسل بقى السكرابر بقى بميه دافيه واصفيها كويس، وارجع بعد كده ابتدي ان انا امسح بيها اللي هي المسحه اللي انتوا شايفينها دي كده، هتطلع معاكي مظبوطه وزي الفل. تمام. طبعا اي حته بحس ان هي عايزه محتاجه شانتيه ببتدي احط لها تاني شانتيه، بحس ان هي الكيك باين او ان هي التجليسه بتاعتها مش واضحه او مش كويسه، ببتدي ان انا احط لها تاني. خلصنا تجليس التورتايه، ودلوقتي انا بعمل ايه؟ دلوقتي بجيب شوكولاته كده وبدهن التوبر بتاعي. التوبر يا بنات انا بنزله من برنامج بنترست، وبعد ما احمله عندي على التليفون ببعته للمكتبه تطبعهولي على نوعيه الورق اللي انا بكون محتاجاه. الورق ده حلو، بيكون كده ورق زي الكروشيه كده بس تخين شويه وفي لمعه حلوه قوي، ببتدي ان انا اعمله بالشكل ده. طبعا ده طبعا اوفر ليكي من ان انت تجيبيه من الجروبات، لان طبعا بيكون غالي. انا كنت وانا بجلس عملت حسابي ان التورتايه تكون داخله لجوه شويه، علشان لما اجي اكتب او احط حته عجينه السكر يكون في فراغ. دلوقتي انا ببتدي ان انا اوزع الفراشات بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده على التورتايه في كل حته. هي الديزاين ده مامتها اللي طالباه، هي عايزه بنوته وماسكه اللون احمر كمان، علشان هي زي ما قلنا في الاول الفيديو هي اهلاويه. طبعا يا بنات اللي لسه اول مره بيشوفني ما ينساش يقول لي بتتابعني من انهي بلد، وهل الفيديوهات بتاعتي بتنال اعجابكم ولا لا. زي ما انتوا شايفين كده ببتدي ان انا اوزع بقى بقيه الفراشات بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، ومن فوق برضو، ولسه طبعا هنحط لها كمان زيادات زي ما انتوا شايفين كده. تمام. هحط بقيه الفراشات بتاعتي ولسه هنكمل لها بقيه. هنا طبعا ده ورق دهب قابل للاكل، فانا هنا هجيب ورق الدهب ده وهبتدي ان انا احط له بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. هحطه كده حتت صغيره كده على التورتيه بتاعتنا، وبنفنش بقى التورتيه بتاعتنا بالشكل اللي انتوا شايفينه. تمام. فهحط ورق الدهب زي ما انتوا شايفين كده. شكله هيطلع جميل معاكي وشكلها هيبقى حلو قوي. ورق الدهب بيطعمها وبيديها شكل حلو قوي. كان شكلها جميل جدا. ودلوقتي هوريكم برضو طريقة برضو الكتابة من غير قلم غذائي، عملتها معاكم كذا مرة، والنهاردة كمان هنعملها للمرة يعتبر التالتة او الرابعة. هوريكم ازاي بنكتب من غير قلم غذائي. تمام. انا هنا بوزع كده ورق الذهب. انا بجيب ورق الذهب العلبة دي يا بنات بتكون عاملة 35 جنيه، بتقعد معايا شوية كويسين قوي. بنشتغل بها كده على الكريمة، بتكون حلوة قوي زي ما انتوا شايفين، بتدي شكل حلو، وكمان بتدي للتورتايه منظر كده وطبع كويس قوي. بحط كده ورق الدهب تاني في العلبة بتاعته، وبقفله اهم حاجة ان هو ما يتبلش مية، يعني ايديك تكون ناشفة وانت بتشتغلي بيه. ببتدي كده احط بقى شوية من الكريسبي اللي هو الفرماسي، بس ده فرماسي لونه احمر برضو، بحطه كده بشوية كده بالراحة كده، بيديكي شكل حلو قوي زي ما انتوا شايفين كده. هوزع فوق برضو شوية. ودلوقتي لسه بس هنكتب الكتابة اللي هي على بعد ورق الفرن. بعد ما نكتب الورق ده اللي لسه ناقص هنا، بس هلم شوية الترانزفير اللي وقع تحت ده. ودلوقتي هنبتدي ان احنا نكتب على التورتايه. هوريكم دلوقتي، بس طبعا بنشف الحتة كويس قوي. وهنجيب بقى قطعة عجينة السكر اللي انا عملتها على شكل شريطة، وهجيب نقطة واحدة بس من اللون الاسود الجل، وهحطه في طبق. وبعد ما احطه في طبق هبتدي ان انا اكتب بيه زي ما انتوا شايفين كده. معايا كده خلة شيش طاووق. تمام. وهنا طبعا بحط نقطة بس من اللون الاسود شايفين على شريطة، عاملة شريطة كده، وهكتب عليها كده زي ما انتوا شايفين كده يا بنات. طبعا دي احسن بكتير ما تجيبي قلم ب50-60 جنيه، هتكتبي بيه مرة او مرتين، وبعد كده هتبصي تلاقي القلم نشف معاكي وما عادش بيكتب زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. بمنتهى السهوله خالص هتلاقيه بيكتب. الخله اذا كانت خله صغيره او خله كبيره هتكتب معاكي، وهيكون الخط حلو قوي وجميل، وتكوني متحكمه فيه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. تمام. شايفين ما شاء الله اللهم بارك، شكلها حلو، والفينش بتاعها كمان كان جميل قوي، والكتابه بتاعتها حلوه وواضحه جدا. شايفين ما شاء الله شكلها حلو قوي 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 يعني، والشريطه كمان حلوه، ومكتوب الكتابه بتاعتها واضحه، مش واضحه يعني ما تقوليش ان انت عشان بكتب لا بخله، لا هي الكتابه واضحه وكله واضح. طبعا جاني عليها ريفيو جميل قوي، هسيبه لكم ان شاء الله في اول تعليق تشوفوه معانا. ويعتبر كده
كل تفنيش الفينش بتاع التورتيه خلصان معايا. دلوقتي انا بقى هحط الشريطه البيضه على على البورد على طول مباشر زي ما انتوا هتشوفوها كده معايا. دلوقتي خلصت كده التورتايه تمام، وهنحط بقى دلوقتي التوبرز بتاعنا على البورد مباشر. مش هحطه، بس كنت حطيت تحت الشريطه دي يا بنات، حطيت نقطتين كده من الميه عشان تلزق تمام. وده كده يعتبر الشكل النهائي للتورتايه. هوريها لكم دلوقتي. شايفين ما شاء الله اللهم بارك شكلها حلو ازاي. النقطه كمان على فكره اللي انا كتبت بيها فاض منها، ده شكلها النهائي. وعجبت صاحبه التورتايه جدا وكانت فرحانه بيها جدا ومامتها كانت سعيده. عايزه رايكم في التورتايه، وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه، واهم حاجه يا بنات اللايك والكومنت الحلو عشان ده اللي بيفيد القناه. اقول لكم في رعايه الله ومع السلامه.